القائل بعدم تحريف القرآن كافر. أيها السني، هل تعلم أن علماء الشيعة بيكفروك لأنك لا تقول بتحريف القرآن؟ نعم، يقولون عندنا آلاف مئات الروايات عن تحريف القرآن، عندهم أكثر من 2000 رواية، فلو كذبناها كذبنا المعصوم، ومن كذب المعصوم فقد كفر. فمن أجل ذلك نقول بأن القرآن محرف، ونكفر كل من لم يقل بأن القرآن محرف. شاهد بماذا يعتقد. القائل بعدم تحريف القرآن كافر. قد تقولون وكيف ذلك؟ القاعدة صحيحة. هذا العدد الكبير من أحاديث أهل البيت الذي يتحدث عن تحريف القرآن، وقد استمعتم إلى كلام السيد الخوئي من أن كثرة هذه الروايات تبعث على القطع أن بعضها قد صدر من المعصوم. لو كانت رواية واحدة نحن نقطع بصدورها أو نطمئن بصدورها ونرفض هذا المعنى، إننا نكذبهم، ومن يكذب المعصوم فهو كافر. من يكذب المعصوم فهو كافر.